السلام عليكم. لدينا هذا الموقع فيه العديد من المؤثرات الصوتية التي يمكنك استعمالها في مقاطع الفيديو الخاص بك بدون حقوق نشر أو أي مخالفات. هذا موقع تابع لشركة BBC. يمكنك تحديد الفئة التي تريدها، مثلا طبيعة. سيظهر لك آلاف المقاطع أو المؤثرات الصوتية الخاصة بهذه الفئة. يمكنك تحميل المقطع واستعماله.